قال فاضل، قال عندي ولد صاحبي اعرفه ابو معمل شبس، وهسه ابو جنة وغيره مسوين مسابقات وسيارات وهاي بالشبس، ليش ما تسوي وياه، نتفق وياه وصورتك ومسابقه، واللي يفوز له جائزة، وانت الك نسبه هم تستفاد من عندها، شنو رايك؟ قلت والله هم بعد احسن. لو انا احب من يجيبون طار النسبة والفلوس، يعني كيف بعد بيها فلوس وبيها نسبه. قلت له هذا هو، بس ما حاسب حساب عواقبها شنهي، فلوس وقبل. خويا راح الولد اتفق وياهم ما ادري شلون، المهم وسووا مسابقة. ابو المعمل يقول لا علي هو اللي يدفعها انطي نسبه، وهو يقول لا على ابو المعمل، هو انا كل شو ماكو. خويا المهم حاطين صورتي وما ادري شلون وحاطين مسابقة. ما طولت اسبوع، ما ادري تارسين بس كلها صور ما افتهم. خويا اسبوع والسيارة لحقتني بيكم، بس مو بيكم، مخيسه من كل كتر. نزل بيها واحد وجهه مطبر مشقوق وجهه منه، حاجبه مطقوق منه. السلام عليكم. قلت له وعليكم السلام. لحقني طبقني هيك، شلونك خويا ابو نصيف؟ شلون صحي؟ قال والله العظيم من البارحة بالليل ادور عليك، لا لقيت رقم تليفونك وادور عليك وراسلتك على الصفحة وما رديت عليه. خير، قول شنو المشكلة؟ وجهه مطبر من كل كثر. قال خويا انا فزت وياك حلقة عوج ما ادري مكبسل سكران. قلت له شنو فزت بيش؟ قال حبيبي فزت بالشبس. شنو فزت بيش؟ هاي صورتك لقيتها بالشبس وانا لي سيارة عندك. قلت له تاخذ سيارة من عندي؟ قال اي حبيبي، كان انت مو مسوي مسابقة؟ قلت له شبس ابوي، معمل ابوي، هو انا سائق اساسا ما عندي سيارة، هاي السيارة سايق بيها، شنو منين اجيب لك انا؟ شنو منين تجيب لي؟ اسمع ابو نصيف لا تلعبها وياي حبيبي، لا تلعب وياي، تراني لاعب شقه شبر بالدنيا. زين حبيبي، وانا عندي 27 دعوه شروع بالقتل، صلوات على محمد، 27 دعوه. حبيبي والله شوف خلنا اقول لك، انا ما اعرف يعني هم هالمعمل ينطوني، قالوا لك نسبه واساسا لا منطيني وبعدني ما مستلم، بس اللي يفوز اهل المعمل يعطونه، ايش عندي انا؟ ما قال حبيبي ابو جنة هو جاي ينطي. قلت له ابوي ابو جنة، ابو جنة طاك من جيبه، هنا أنا يا تنطيني يصير غير حكي ثاني، انت ما تضحك علينا، ماكو والله خليك تلم الشبس بالسوق كله. ابوي معود طين مجال، خلنا خابر. خابرت فاضل، شنو هالي مسويها لي انت؟ صدق كذب معود، هذا واقف لي بالشارع ويريد من عندي سيارة. قال ايه، قل له ننطيك، شبيك؟ قل له ننطيك، نخابره احنا ننطيك. قلت عم شنو خابره ننطيه؟ هو قال لك ما تحرك. قال شنو ما تحرك؟ روح عوفه واصعد وامشي. قلت له شنو اصعد وامشي؟ يقول لك اكو واحد يصعد، هو وجهه مطبر من كل كتر، 27 دعوه شروع بالقتل، شنو اصعد شنو امشي؟ الله وكيلك حطني بشبكة وياخذني. تعال يجيب سيارة جدي ابوك مشكلتك اخذه خلصنا خلنا نطلع. قال مالك شغل هسه انا خابر انك، هسه شوية وخابر انك. خويا قعدنا، قال حبيبي قعدنا، تقعد هنا لا تروح، اقعد هنا على الرصيف. سيارة التريلا واقفة وانا قاعد على الرصيف ومتاني محجوز. قلت له يا خالي ترى تدري الحكومة اذا درت وشفت الحكومة، قلت له قال حبيبي لا حكومة ولا هم يحزنون، اني اريد سيارة، اني فزت وياك تنطيني سيارة. قلت له اي انطينا رقم تليفونك ونخابرك، يعني شنو مثلا هسه منين اجيب لك سيارة؟ غير اخابرك يعطونك بالشركة. قال حبيبي وصلني للشركة، يلا مشينا انا وياك نروح للشركة. انا حتى والله ما ادري الشركة، المعمل شنو وين، هذا ابو الشبس ما ادري وين. المهم خويا وانا اخذنا، قلت له تعال وياي خويا، وحطنا واخذنا لبيت فاضل. فاضل هذا صاحبك، يلا سلمه سيارة. قال له فاضل هذا هو، تجينا للمعمل باكر. قال ماكو باكر. قلت له خويا بعد هذا ابو الانة، يلا انا راح اروح. قال لا حبيبي ماكو ابو الانة، انت ابو الانة، انت ابو الانة، انت اللي تعطيني زين منين اعطي سيارة؟ رحمه لاهلكم. انت غشمريتني فاضل اخوي، وتاليتها اخويا قوة خلصت، واطفر لك من الشركة كلها والسلام عليكم. وهسه قاعد عند اهلي، احسن لي منين اجيب سيارة انا؟ هذا ما ادري وين راح، حط اسمي وجاني بالمسابقه، لا حتى المكان ما ندله وين.